بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الكالكوليت. موضوع جدا بسيط وسهل. أول إشي أنا في عندي هنا فونت سايز، حكيت له كالكوليت 20 بكسل نقصها من 10 بكسل. أول إشي أنا استنتجته إنه الكالكوليت هي بكل بساطة تعمل عمليات حسابية، كالكوليشن. بقول لك برافو عليك. ممكن أستخدم أنا هنا الزائد يعني هي الجمع، أو أنقص أو أضرب. طبعا الضرب عندنا في البرمجة هي النجمة، إشارة النجمة اللي هي شيفت مع رقم 8. وعندي هنا القسمة، يعني ممكن أستخدم كل هالعمليات داخل الكالكوليت. طيب ممتاز، بقدر أسوي أي عملية بدي إياها داخل CSS باستخدام الكالكوليت. يا عيني عليك. متذكر فكرة الفاريبل اللي شرحناها في المحاضرة السابقة؟ حكينا في عندنا الراوتر هي الاشتمال، وهون أنا في عندي الفاريبل color header blue والتكست سايز 30 بكسل. بقدر كمان أستخدم الفاريبل في الكالكوليت. كيف يعني؟ font size calculate، ممكن تحكي عنها calculation عادي. بنادي على الفاريبل، بحكي نادي لي على التكست سايز اللي هو قيمته 30 بكسل، زود لي عليها 10 بكسل، يعني 30 زائد 10 بكسل كم بيطلع؟ 40 بكسل. وهي هاي فكرة الكالكوليت. هيك أنا شرحت لك كل إشي متعلق بالكالكوليت. تعال نطبقها عشان تكون أمورنا واضحة 100%. أنشأت لك فولدر جديد 40 كالكوليشن. عندنا هنا index وعندنا ستايل. طبعا هو نفس الكود المتعلق في محاضرة الفاريبل، نفس الكود ولا اختلف إشي. تمام؟ في الستايل نفس الستايلات اللي سويناها في الفاريبل، ولا في إشي جديد. داخل المين بدي أعمل فونت سايز، بدي أحكي له هنا كالكوليت، بعدين بدي أحكي له فاريبل، وبدي أنادي على السايز باراجراف. سيف. ممتاز. قديش أعطاني؟ السايز باراجراف موجودة عندي 3 REM. شو بدي أسوي؟ بدي أحكي له نقص لي إياها بمقدار 10 بكسل. سيف. ما اشتغل. ليش ما اشتغل؟ لأنه محتاج يكون في عندنا سبيس. سيف هي يشتغل، يعني لازم أسيب سبيس من الفاريبل وأسيب سبيس من إشارة الكالكوليت. هاي قاعدة جدا مهمة. خليني أعطيك كمان مثال. مثلا بالفوتر بدي أضيف أنا هون بادنج كالكوليت 20 بكسل نقص منها 10 بكسل. اشتغل برضو؟ لا. ليه؟ لأني نسيت أسوي السبيس. هاي يشتغل. معناته قديش راح يكون هسه السبيس هون بالبادئ؟ 20 ناقص 10، 10 بكسل. أتمنى تكون فكرة الكالكوليت صارت واضحة. خلينا نسوي ملخص سريع مع بعض. الكالكوليت هي بكل بساطة بتعمل لي عمليات حسابية. ممكن أستخدم فيها قيم ثابتة زي هيك، أو ممكن أستخدم variable وأنقصها من قيم ثابتة زي ما سويت فوق. طلع هون حكيت له variable size باراجراف نقصها من 10 بكسل. أتمنى تكون الأمور كانت واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.